try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنخدموا ليكزيرسيس 4. هاد ليكزيرسيس 4 ديال لي سويت ديال سيسيون الغاتراباج 2009. على شحال؟ على 3 بوان. غنشدوه ونعرفوا كيفاش اننا ممكن اننا نجيبوا ديك 3 بوان بكل سهوله. فنبداو على بركه الله. عطينا لي زانفورماسيون لي دوني هما هادو. عطيك ان بلس 1 ايكال هاد ليكسبرسيون. اول حاجه بالنسبه بروميير شوز بالنسبه لي سويت ملي تكونوا انديبوندون تنشوف عندنا دو فورم. ملي تكونوا عندك انديبوندون دو فورم، يا اما يكون مكتوب على شكل فراكسيون واحد، تكون عندك فراكسيون يعني فراكسيون فرق بين النيميراتور والدينوميناتور، او بيان تيكون عندك فيه طرفين، تيكون عندك مثلا ا ان بلس او بيان موا بي. صحيح؟ يعني راك ديجا هادشي شرحو قبل. وعطينا لونسومبل ان. الوغ من بعد نعطيك لونسومبل ان اوتوماتيكمون لا بروميير تيرم بالنسبه ديال لي سويت او يكون ايكال ا 0. On passe la première question. Vérifier que quel que soit petit n appartient à l'ensemble n, on a 1 moins un plus 1 égale l'expression. Et montrer par référence que quel que soit n appartient à l'ensemble n, on a 1 moins un fait supérieur à 0. يعني هو question واحد في deux questions. عندك الكيسيون الأول هو هذا vérifier. والكيسيون الثاني هي montrer. On passe la première question. اش نقول ليه؟ نقول ليه on vérifie que h que n a 1 moins un plus 1 égale 6 facteur 1 moins un sur s sur 5 plus 2 facteur 1 moins un quel que soit n appartient à l'ensemble n. صحيح؟ ندير لهم واحد السطير ما كاين باس باش يبان داكشي مأنتك. الوغ اول حاجه شنقول لك كل كسوا اول حاجه كل كسوا باش نحسب هاد ليكسبرسيون كل كسوا ان ابارتيان لونسومبل ان ف 1 موان ان بلس 1 ولكن فير اتونسيون ثم فير اتونسيون ثم فير اتونسيون ثم فير اتونسيون. علاش؟ لان توجور ملي تكون عندك الموان فتح بارونتيز في اطار انك ما تصيدش، وبالاخص لان ليكسبرسيون في النيميراتور في طرفين مني في دو بارتي يعني فير اتونسيون ممكن انها تصيدك السين. Alors, غتولي عندك هي 1 moins h un plus 1 هي شحال؟ هي 1 plus 4 un sur 7 moins 2 un. مزيان. دابا اش خاصني ندير؟ خاصني واحد دينوميناتور، فالدينوميناتور الموحد هو 7 moins 2 un، يعني ندير واحد اللقطة هي 1 قلنا هي 1 moins. فالدينوميناتور الموحد شنو هو عندنا شباب؟ هو 1 moins 2 un، يعني اش ندير انا؟ هنملتيبلي 7 moins 2 un ونديفيزي عليها، غنملتيبلي فيه ونديفيزي عليها. تقول لي علاش دير هادشي البروف؟ نقول لك ساهل، باش نوحد دينوميناتور، لانه في الريزلتا فينا اش باغي الدينوميناتور يكون كيدير موحد، مي هنا الدينوميناتور مموحدش. الوغ اش ندير دابا؟ يولي عندك الدينوميناتور الموحد هو شنو هو؟ ها هو 7 moins 2 un 7 moins 2 un 7 moins 2 un. بالنسبه لهنا مباشره عندك ان فوا هادشي يبقى هو داكشي، تولي عندك هي 7 moins 2 un. هنا عندك البارونتيز مسبوق بالموان، في اتونسيون، يعني الا كان البارونتيز مسبوق بالموان يعني اونتر البارونتيز تشونجا لي سين ديالو، يعني اللي كان بوزيتيف يولي نيجاتيف واللي كان نيجاتيف يولي بوزيتيف. يعني عندك 1 تولي عندك هي موان 1. عندك هنا كانت عندك بلس 4 ان تولي عندك موان 4 ان. ولا اللي ضابط الامور ديالو بعد كده هاد الكريتور نفضل انكم ما ديروش في ورقه التحرير، نفضل بحال هادي ما ديروش في ورقه التحرير. علاش؟ لانك الا بينتي بحال هكا تبين بان النيفو تاعك هابط في الكالكول، وبالتالي المصححات اللي دايره بدا يرد معاك البال لانه عارف ما دارش الامور ديالك. يعني انا اللي بغيت هادي نقدر نديرها في الوساخ، يعني انا اللي بغيت واحد الماتور، يعني الديماتور واحد تبري هو 7 موان ان. هنا ما عنديش 7 موان 2 ان. اش ندير؟ غنشد هاد 1 ونديفلوبي في الدينوميناتور، غتولي عندك 1 فوا 7 هي 7 1 في موان 2 ان هي موان 2 ان ديريكسيون. صحيح يا شباب؟ الوغ دابا نجي نسامبليفي الكالكول ديالي. باغيين باغيين واحد النومبر، يعني ان بغاو نمثل يعني تلي ان حسب لي نومبر 7 موان 1 تعطيك هي 6. عندك موان 2 ان موان 4 ان تعطيك هي موان 6 ان.
بحال قلنا موان 2 موان 4 تبقى لك هي موان 6 وتبقى يو ان. هنا بالنسبه للديمونانتيغ هما باغيين 5 واش باغيين 5 بلس 2 فاكتور 1 موان يو ان. وانا عندي 7 كيفاش انا ديك 7 خصني نخرج منها انا 5 باي طريقه ممكنه ساهله. غنشد هذيك 7 ونفككها. شنو هي 7 مقبل المره هي 5 بلس 2 كاينه ولا ما كايناش؟ هادشي اللي غندير انا دابا غتولي عندك 5 بلس 2 موان 2 يو ان. بالنسبه للنيميراتور تبان لي واحد العامل مشترك هو 6 فاكتوريزي به تولي عندك 6 فاكتور. شحال يبقى لك من عامل جانب 6 شحال يبقى لك 1. هنا مني فاكتوريزي ب 6 شحال يبقى لك هو موان يو ان. نجيو هنا ها هي 5 بانت ولكن هنا بغاو نفاكتوريزي ب 2. الوغ تبان لي واحد العامل مشترك بين الطرف والطرف شنو هو 5 كنفاكتوريزي بها تولي عندك هي 5 بلس 2 فاكتور شحال يبقى لك فيها الطرف يبقى لك 1 وفيها الطرف شحال يبقى لك فاكتوريزي ب 2 تبقى لك هي موان يو ان. اون غومارك واش هي اولا ماشي هي تماما فوصلنا لنفس النتيجه اللي باغيين هي هما في الاخر شنو نقولوا دو quel que soit n appartient à l'ensemble n fois 1 moins un plus 1 égale à شنو هي égale à 6 facteur 1 moins un sur 5 plus 2 facteur 1 moins un. صاي وصلتي لهنا بصحتكم وراحتكم حسبت على 0.5 يعني 0.5 في الكوفيسيون 7 راه شي حاجه. اون باس لا كيسيون من بعد قال لك اي مونتر باغ ريكيرونس. الوغ غنعرف بانني دابا ندير الريكيرونس. رجع لي السطر غنقول ليه اون مونتر باغ ريكيرونس اش قال لك باغ ريكيرونس كو اش que 1 moins un supérieur à 0 quel que soit n appartient à l'ensemble n. كيف العاده كون داكشي ديك العاده تتعامل مع ناسيونال ماشي شي حاجه اللي هي عاديه يعني الجواب ديالي خاصو يكون مضبوط. بروميير ايطاب بالنسبه للريكيرونس اش نديرو نقولو بوغ n ايغال لا بروميير تيرم عندنا لونسومبل n الوغ غتكون هي 0 وباش نعرفوها تكون لا بروميير تيرم ديال سويت او هو شنو هو 0. اون او 0 ايغال شناهي ماشي او 0 راه ما عطيناش هما عطينا هنا كسيدي 1 موان او 0 يعني عندك او ان يعني نشد ان باش نغومبلاصي دابا ب 0 تولي عندك هي 1 موان او 0 ايغال شناهي هي 1 موان او 0 راه ديجا عندك في لي دوني شحال هي 0 شحال تساوي عندك هي 1. دابا تنسول راسي واش ان سوبيريور على 0 او بيان نو فعلا ان سوبيريور على 0 اش تقول لي نقول لي alors la proposition est vraie pour h pour n égale à 0 c'est la première étape. On passe à la deuxième étape اش نقولوا soit n appartient à l'ensemble n. علاش قلت l'ensemble n حيت عندي l'ensemble n كون كانت عندي n étoile كون قلت لهم appartient à l'ensemble n étoile صاي اش نديرو on suppose تنسوبوزيو بان داكشي اللي عطاونا راه فعلا كاين on suppose que h كأن هداكشي اللي عاطيناش عاطينا ام هداكشي اللي تكون عاطيك في الريكيرونس حطو لك كما هو اي h et on montre que h دابا تنشدد ان وتنضيف لها واحد ان تولي هي ان بلس ان هنا فهي سوبيريور على 0. ترجع السطر وخاصنا نحسب هاد ليكسبرسيون ولكن ما نستداش نمشي نحسبو انا دابا. علاش؟ لانه ديجا حاسبين حنا ان موان ان بلس ان كون ما كنتش حاسبو كترجع السطر ونمشي نحسبو. ما دابا عندي الا مشيت نحسب تضيع الوقت نرجع للسطر وتقول لي اون ان موان ان بلس ان égale شناهي هي 6 فاكتور 1 moins un sur h sur 5 plus 2 فاكتور 1 moins un. دابا اش ندير غنيتيدي السين باش نيتيدي السين خاصني نرجع لداكشي اللي سوبوزيت. اش عندنا دابخي لا سوبوزيسيون اش عندنا اي اون d'après h la supposition عندنا لا سوبوزيسيون اش عندنا اون دابخي لا سوبوزيسيون عندنا بان او ان ان 1 موان او ان ما لا سوبيريور 0 هاي دابخي لا سوبوزيسيون
ندرس النيميغاتور هو الاول، يعني ان هذا الشيء كيفو بانه شنو هو؟ عندك ان موان ان كيديرها بوزيتيف، دابا خليها سوبوزيسيون، ضربتها في 6 كتبقى بوزيتيف، يعني ان 6 فاكتور 1 موان ان مالا فهي سبيغ 0 اي اش. دابا نمشي للدينوميناتور، عندك 1 موان ان اش لاصق حداها 2، يعني انا نملتيبلي هنا في 2 في الطرف الاخر نملتيبلي هنا في 2 ونملتيبلي هنا في 2 تبقى شي حاجه؟ نو، غتبقى عندك هي 2 فاكتور 1 موان ان مالا فهي سبيغ 0 ايكيفو بانه شنو هو؟ غتبقى لك هذه كما هي راه النيميغاتور ما عنديش معها مشكل سوبيريور 0، ولكن دابا هاد 2 فاكتور 1 موان ان لاصق حداها 5، اصلا هذا بوزيتيف، زدتو واحد نومبر بوزيتيف كيبقى بوزيتيف، يعني ان 5 بلس 2 فاكتور 1 موان ان فهي نورمالمون سوبيريور على اش؟ سوبيريور على 0 سوبيريور، انا نكتبها انا ونعاود نمسحها، هي 0 بلس 5 و 0 بلس 5 ايكال هي شنو هي 5 و 5 كيدير فهو سوبيريور 0، كتقول لي فهادي مالات هي راه سوبيريور 0. تنسميو النيميغاتور تنسميوه 1 والدينوميناتور اش نسميه 2، ونقول لي 2 اش 2 1 2 1 اي 2. اش عندنا؟ هاد ليكسبرسيون هذا كيدير بوزيتيف، يعني ان 6 فاكتور 1 موان يو ان sur 5 plus 2 فاكتور 1 موان يو ان فكيدير فهو سوبيريور 0، لان النيميغاتور بوزيتيف والدينوميناتور بوزيتيف، فالبوزيتيف على بوزيتيف اش عطينا بوزيتيف، وهاد ليكسبرسيون شنو هو راه هو 1، يعني امبليك بانه شنو هو؟ بان 1 موان يو ان بلس 1 فهي سوبيريور 0. احنا مونطخينا ما تتمونطخي بان 1 موان ان فهي سوبيريور 0 صافي. سالت لا دوزيام ايطاب، اون باس لا ديرنيير ايطاب هي ليطاب 3، متاخره تقول لي دو d'après principe de H de référence 1 moins un fait supérieur à 0 quel que soit n appartient à l'ensemble n. وصلتي لهادي فبصحتك وراحتك وصل خديتي 0.5، يعني 0.5 مع 0.5 تاع الفيريفيكاسيون شحال عطانا بوان في الكوفيسيون سي. هذا ما كان بالنسبه لا كيسيون 1، فنمروا لا كيسيون 2 فابقى معايا. On passe la question 2. بالنسبة لا question 2 عطاونا واحد دوني اللي هو زيد اللي هو Vn. عطاونا Vn égale à 2un moins 1 sur un moins 1. On passe la question de lui montrer que Vn est géométrique de raison 5 sur 6. Alors la question 1. La question fait deux questions, fais attention. Écrire Vn en fonction de n. On passe la première question بالنسبة لنا. اش نقول لك؟ نقول لك on montre que H que Vn voilà est géométrique صافي بغات تكتب غيزون كتبو ما بغاتيش بزاف، حنا متاخر تكتبو بغيتي ولا قراتي. حنا كيفاش نمونطرو بانه واحد زوج جيومتري؟ تمشيو اول حاجه تنكالكولي اون ارجع للمستوى تقول لي اون كالكولي اش Vn بلس 1. كيفاش نكالكولي Vn بلس 1؟ تنطلق من Vn. اول حاجه تقول لي اون تحط Vn Vn ايكال شناهي؟ هي 2 un moins 1 sur un moins 1. ابخي تتشدد n تضيف ليها 1 اوتوماتيكمون الطرف الاخر فما تبان لك n تضيف ليها 1 امبليك بانه شنو هو؟ ان Vn بلس 1 ايكال شناهي؟ هي 2 un بلس 1 moins 1 sur un. دائما ديك n بلس 1 كتبقى صغيره لتحت، كاين بعض التلاميذ تيكتبوها كبيره وتيسامبلو في لينا هذيك بلس 1 مع موانز تبقى لهم مقارنه تما وتيبقى يدور تما وتيقول لك الغرزه ما بغاش تخرج ليا. من بعد اون رومبلاس امبليك بانه شنو هو؟ نسيت ما مسحتش هادي فنمسحو هادي باش نستغلو ليسباس، زعما كاين انا عند بالي راه ما مسحت السبوره. يلا نكملو. يعني امبليك بانه شنو هو؟ امبليك غتولي عندك هي 2 فاكتور. عندك u n بلس 1 هي شناهي؟ u n بلس 1 هي عندك هي 1 بلس 4 u n
sur H sur 7 moins 2 UN. Et moins 1 sur H implique بأن Vn plus 1 égale. في الدينوميناتور اش يبقى لك؟ يبقى لك UN plus 1 اللي هي 1 K plus K UN sur 7 plus 2 UN. moins 1. Après خاصنا اش نديرو؟ نوحدو الدينوميناتور. الدينوميناتور الموحد عندنا هنا هو شنو هو 7 moins 2 UN. يعني تولي عندك امبليك بان Vn plus 1 égale. فهنا اللي ما تعرفش يوحد ساهل. شنو هو الدينوميناتور الموحد هنا؟ هو 7 moins 2 UN. يعني تملتيبلي في 7 moins 2 UN وديفيزي عليها بحال ما درتي والو. ولكن اش قلت لك؟ قلت لك هاد ليكريتور حاولوا انكم تبعدوا عليها، حاولوا انكم تفهموا البرانسيپ وتبعدوا عليها، او حتى الا درتيها ما فهمتيش وباغي ديرها فديرها في البغويون ديالك باش انك الا كتبت هاد ليكريتور تبان بان النيفو تاعك هابط شويه. وحنا دائما الهدف ديالنا هو نبينوا ان النيفو تاعنا كيدير فهو طالع. فبالنسبه للنيميراتور ولا عندك الدينوميناتور الموحد هو شنو هو 7 moins 2 UN. هنا غنديفلوبيها 2 تولي عندك 2 فوا 1 هي 2 في بليس كابي ان هي بليس وي ان. عندك هنا البارونتيز مسبوق بالموا يعني اونتر بارونتيز شونجا لي سين ديالو. كانت عندك 7 تولي عندك موان 7، كانت عندك موان 2 ان تولي عندك بليس 2 وي ان. اون باس للدينوميناتور. فالدينوميناتور تا هو توحد ليا واش هو 7 موان 2 وي ان. وبالتالي اون غومونط غيبقى لي واحد سامبليفيكاسيون. مشى لي الدينوميناتور ديال النيميراتور مع الدينوميناتور ديال الدينوميناتور. شحال يبقى لك هنا؟ غيبقى لك هو 1 بلس 4 يو ان. هنا نفس الفكره ديال بحال النيميراتور يعني مباشره تولي عندك هي موان 7 بلس 2 يو ان. حنا كيفاش اننا تنمونطريو بان واحد سويت جيومتريك مثلا باغ اكزومبل في ان مالا جيو امبليك بانه شنو هو انني خاصني كالكولي في ان بلس 1 اش خاصها تخرج ليا واحد النومبر كي فوا في ان. بالنسبه لفي ان تكون عندك في لي دوني بحال هادي كي هو الغيزون. هنا دايرين معكم الرجوله وانكم الغيزون عاقلين لكم واش هو 5 سور 6 يعني الريزلتا فينال خاص تخرج ليا هي 5 سور 6 فاكتور في ان اللي هي هادي. يعني جاي دابا نسامبليفي الكالكول ديالي في ان بلس 1 ايغال شناهي عندنا شباب في ان. عندك ان هي الاولى انا خصك تبقى هي ان. عندك وي ان بلس 2 ان نعطيك هي دي ان. عندك 2 moins 7 2 moins 7 هي moins 5. نجي للدينوميناتور اش بقى عندك؟ شوف الدينوميناتور اش بغا نبغي ان هي الاولى نسبق يو ان 4 يو ان بلس 2 يو ان شحال عطاك؟ هي 6 يو ان. عندنا سيادنا 1 moins 7 تعطيك هي moins 6 امبليك بان في ان بلس 1 ايغال. هنا ما باغي حتى شي نومبر مي هنا عندك نومبر 5 يعني اش خاصني ندير؟ انا خاصني فاكتوريزي ب 5 في النيميراتور. مني فاكتوريزي ب 5 دي سي شناهي؟ راه هي 2 فوا 5 فاكتوريزي ب 5 تبقى لك هي 2 اش 2 ان موان 1. الدينوميناتور ان ما باغي نحدا والو مي نحداها 6 يعني اش خاصني ندير؟ خاصني فاكتوريزي اش ب 6 غيبقى لك هنا هو يو ان موان 1 امبليك بانه شنو هو؟ بان في ان بلس 1 ايغالي شناهي؟ نخرج 5 سور 6 شحال غيبقى لك؟ غيبقى لك هو 2 يو ان موان 1 سور يو ان مالا موان 1. نجي نشوف واش هادي هي في ان. رومارك 2 يو ان موان 1 2 يو ان موان 1 يو ان موان 1 يو ان موان 1 يعني بانت لك في ان دونك الا خرجت تقول ليه في ان بلس 1 ايغالي شناهي؟ هي 5 سور 6 فوا اش فوا في ان. صافي انت طاحتي في القاعده ما تخرجش تقول ليه دو في ان مالا الجيومتريك de raison Q égale شناهي؟ هي 5 sur 6. صايي صافي شحال عليها هاد لا كيسيون على بوين يعني هذا على 0.5 والاخر على 0.5. اون باس لا كيسيون اللي تابع من بعد قال لك اكريغ في ان اون فونكسيون دو ان. ساهل نرجع لي السطر ونقول لي ليكريتور في ان en fonction de n. Vn en fonction de n بالنسبة للجيومتريك Vn en fonction de n بالنسبة للجيومتريك هي شناهي؟ هي Vn
égale à Vp fois Q à la puissance n moins P. Avec P, هو la première terme. بالنسبة لا première terme ممكن يكون 0 ou bien n. تيكون عندك 0 إلا كنا خدامين على l'ensemble n. وتيكون 1 هو إلا كنا خدامين على l'ensemble n étoile. بالنسبة ل Q هو الغيزون. صحيح. بالنسبة ل n راه كونستونت هي اللي تعطينا en fonction de n. بطبيعة الحال إلا كان 0 يكون لنا 0، كان لنا 1 يكون لنا 1. دابا حنا اش عندنا؟ أول حاجة ترجع للستار تقول لي أون هذه ديال جيومتريك. تقول لي أون في n مالو اي géométrique de H de raison Q égale à 5 sur 6 et de première terme première terme شباب يكون عندنا V1 terme يكون عندنا V1 ou bien V0 يكون عندك V0 علاش؟ لأنك خدام لونسومبل N V0 هذيك V0 بغيت كنقول لها راه كاين فرق ما بين V0 وما بين U0 راه بعض الكلام تمشيو يعوضوا لنا من U0 هذا راه غلط كبير ساهله قبل غير V0 تمشي ل VN قبيله بغينا VN بلس 1 انطلقنا من VN زدنا 1 دابا انا غومبلاسيها ب 0 فما بانت لي ان غومبلاسيها ب 0 يعني شنو اللي عندك هي دو U0 moins 1 sur U0 moins 1 وراه ديجا عندك U0 هي شحال راه عطينا لك هي 0 صحيح تولي عندك هي 0 moins 1 ياك هي 0 هي moins 1 sur moins 1 égale à 1 alors Vn égale شنو هي Vp فوا دائما نطبق لي القاعده على بوسونس n moins p implique بان Vn شنو هي بي قلنا هي V0 فوا الغيزون شحال عندنا هو 5 sur 6 على بوسونس n moins 0 implique شحال عندنا في 0 بغينا حسبناه هو 1 فوا h فوا 5 sur 6 على بوسونس n implique بان Vn سيتينا Vn implique بان Vn égal ف 1 فوا اي حاجه هي ديك الحاجه نفسها هي 5 sur 6 على بوسونس n دو الاخر فينالمون نقول لي دو Vn égal شنو هي 5 sur 6 على بوسونس n صافي وصلت لهنا صحتكم وراحتكم عندكم 0.5 هذا كان بالنسبه لا كيسيون 2 فمسح الطابلو وندوزو لا كيسيون اللي من بعد. On passe la question 2B. بالنسبة la question 2B فهو dernière question بالنسبة l'exercice 4. قال لك montrer que quel que soit Gn appartient à l'ensemble n أن Un égale à l'expression. هذه ممكن أنه يطرح بواحد الصيغة أخرى ديال لي كيسيون. ممكن يقول لك écrit Un en fonction de n. فإذا سمعتي écrire Un en fonction de n يعني نستعملو نفس الميثود باش نجاوبو على هذه. قال لك بوي ديدوغ لا ليميت ديال ديال ان صحيح. اون باس لا بروميير كيسيون لانه عندنا مونطري كو وعندنا ديدوغ عليه شحال 1 بوان. اول حاجه غنقول لي اون اش اون مونطر كو اش ان égale 5 sur 6 à la puissance n moins 1 divisé à h à la 5 sur 6 à la puissance n moins 2 quel que soit n appartient à l'ensemble n. بطبيعة الحال ندير لي ستايل كيف العادة وبدا خدام. أول حاجة أنا باش نديتيرميني ان تنديماغي من في ان توجور نعاودو باش نديتيرميني ان تنديماغي من في ان لأن في ان هي اللي فيها ان. أول حاجة تقول لي أون كيل كو سوا ان ابارتيان à l'ensemble n اش عندنا في ان ايغالي شنو هي دو ان موان دو ان موان 1 سور ان موان 1. تبع معايا دابا تشد هذا لانه عندك دو ان الهدف ديالي خصنا نرجعها ان وحده. عندك هاد الاكسبرسيون هو مديفيزي اللوح الطرف الاخر شي يولي برودوي يعني يولي عندك في ان فاكتور ان موان 1 ايغال شنو هو دو ان موان 1. من بعد اش ندير تنديفلوبي في ان تولي عندك هي في ان
موان في ان. هنا اللي ضابط الامور ديالو غيدير هاد المرحله اللي غندير انا دابا. اللي ضابط الامور ديالو غيدوز اوتوماتيكمون هاد المرحله اللي دايز هنا. اللي ما ضابطش الامور ديالو وخايف انه يدير يغلط في الكالكول ساهله، غيشد هادشي كامل ويلوح الطرف الاخر. كان عندك دو يو ان تلوح الطرف الاخر تولي عندك موان دو يو ان. كانت عندك موان زد تلوح الطرف الاخر تولي عندك بلس ان ايكال زيرو. دابا توصل لهاد المرحله وتديفلوبي يعني عينك على الريزلتا. باغيين هما اش باغيين؟ باغيين موان زان في الاخر في النيميراتور. دائما تركز لي على النيميراتور. بالنسبه للنيميراتور باغيين موان زان. دابا تقلب هنا واش عندك فين هو ان فين هو ها هو عندك فين. واش عندك النيجاتيف؟ نو ما عندكش النيجاتيف. الوغ كان علينا المره يعني الامور تاعو يخلي موان زان هنا صحيح. وهذا الشيء يمثل لك اي حاجه على بويسونس ان تتمثل لك هي في ان. دابا ان دائما دابا من شو عندك هنا نجيك من الاخر. دابا ملي ان عندك ان هنا نيجاتيف ما هنا بوزيتيف دائما هذاك النومبر تيجي معاه في ان بوحدها ماشي اللي مع ان في ان بوحدها يعني هي ان. دابا واش هذه فيها في ان؟ نو هذه فيها يو ان. واش هذه فيها في ان؟ يعني هذه وهذه. هنا في ان هي عندك في ان ولكن معاها يو ان. علاش؟ باش يبان لك النيميراتور هو الهدف ديالك هو يبان لك النيميراتور باش نعزل لي يو ان اللي فيهم يو ان بوحدهم. الوغ اش تولي عندك؟ تولي عندك هنا في ان يو ان هي موان دو يو ان ايكال شناهي؟ عندك موان في ان لو حط الطرف الاخر تولي في ان. وهنا بلس ان لو حط الطرف الاخر يولي موان زان. يعني اللي ضابط الامور ديالو واش يدير؟ كان عنده هاد الاكسبرسيون كان عنده هاد الاكسبرسيون غيشد في ان هذا اللي عنده غيلوح الطرف الاخر يعني نيجاتيف تولي عنده بوزيتيف يعني تولي عندك في ان موان زان راهي فين هي. وفي الطرف شحال يبقى عندك؟ يبقى عندك في ان يو ان ولكن الطرف دائما يو ان عزلهم بوحدهم في الطرف. عندك موان دو ان لو حط الطرف الاخر تولي عندك موان دو ان. تمام. دابا شحال عندك هنا من يو ان؟ عندنا جوج. حنا شحال بغينا وحيده نفاكتوريزي بها. شحال تبقى عندك هنا؟ في ان موان دو ايكال شناهي؟ في ان موان زان. هاهي دابا تعزلت لك يو ان ولكن هاد يو ان دابا فيها هاد ليكسبرسيون اللي هو ملتيبلي فيها. حنا بغينا نحيدو هذا نلوحو الطرف الاخر يعني تيولي هو اللي مديفيزا تولي عندك في ان موان زان سيغ اش في ان موان دو. مزيان هاهي موان زان موان دو. ترجع لي السطر ديجا تكتب في ان اون فونكسيون دو ان تقول لي اي اون في ان اون فونكسيون دو ان. راه كنا لقينا في السؤال السابق هاهي كتبتها لك هنا هي 5 sur 6 على بويسونس ان. صافي انت جاوبتي دو يو ان فبات لي في ان غنبلاصيها ب 5 sur 6 على بويسونس ان. صافي هذا بسيط جدا الشباب. تولي عندك عاوتاني 5 sur 6 على بويسونس ان هي موان دو. صافي quel que soit petit n appartient à l'ensemble n. On passe à la dernière question. Il y a calculer la limite. On calculer la limite de plus l'infini de u. راك ضرب بعض المرات كاع ما يقول لك calculer la limite de u. بحال هكا لا ليميت يقولها بحال هكا لا ليميت ما يديرش بحال هكا. حنا في لي سويد توجور تنعرفوا ان ان تنفر بلس لانفيني. علاش؟ لاننا تنكونوا اما خدامين على لونسومبل ان او بيان لونسومبل ان ايطوال. واش نعرفوا ان لونسومبل ان او بيان لونسومبل ان ايطوال فما لي زونسومبل اللي هما كيدايرين فهما بوزيتيف يعني توجور الا شي كونتونفير توجور الى بلس لانفيني. بالنسبه الا كانت عندك سميتو الا كان عندك جيومتريك عندك في ان جيومتريك تنهتموا فقط بالغيزون. هذا هو شنو هو الغيزون. هذاك الغيزون ممكن يكون اونتر موان زان اي ان او بيان ممكن يكون سوبيريور ان ممكن يكون ايكال ان. الا كان اونتر موان زان اي ان تنقولوا ان لا ليميت ديال كيو على بويسونس ان ايكال زيرو. والا كان سوبيريور ان تنقولوا ان الغيزون على بويسونس ان ايكال بلس لانفيني توجور طون في بلس لانفيني. واش نقولوا الا كان ايكال هنا الا كان ايكال ان فلا ليميت ديال كيو على بويسونس ان ايكال ان. صافي هادو هما اللي عندك. هادو اصلا حنا تنخدموا غير بهادي اولا بهادي لان هادي باسطه واكثريه دابا باش تبعها هادي نادره فين ممكن نخدموا بها. ترجع لي السطر ولكن باش تكالكولي لا ليميت ديال يو ان خصك ضروري تكون ديتيرميني يو ان اون فونكسيون دو ان. حنا ديجا ديتيرمينينا ديجا عندي يعني ما محتاجش انني نديتيرميني. اول حاجه تقول لي اون لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال يو ان ايكال لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 5 sur 6 à la puissance n moins 1 sur 5 sur 6 à la puissance n moins 2. تنجي
الكالكولاتريس ناخذ الكالكولاتريس ديالي وجي ناخذ الغيزون هذاك اللي في على بويسونس ان ندخلو الكالكولاتر غير 5 على 5 سور 6 بوحدها 5 سور 6 لان هي غيزون عطاك هي 0.83 صحيح عطاك هي 0.83 دابا ديك 0.83 واش هي انتر موان 1 و 1 ولا سوبيريور ا 1 ولا ايكال ا 1 فهي انتر موان 1 و 1 إذا كانت موان 1 و 1 فالإكسبرسيون الغيزون على بويسونس ان إيكال شنو؟ إيكال 0 يعني هاد الإكسبرسيون شنو إيكال؟ 0 تولي عندك 0 موان 1 أصلا هذا هو تولي عندك 0 موان 2 إيكال هي موان 1 سور موان 2 إيكال هي 1 دومي جوستيفيكاسيون علاش خرجت لك 1 دومي كار لا ليميت كار قلنا 5 سور 6 خرج لنا شنو هو 0.83 تقريبا هي ماشي ايكال فهي تقريبا انتر موان 1 و 1 امبليك تطبق لي القاعده امبليك بان لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 5 سور 6 على بويسونس ان ايكال شنو ايكال 0 صافي دو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال يو ان ايكال شنو هي 1 دومي صافي هادي الريزلت فينال بالنسبه لهذا عليه 0.5 وبالنسبه لهذا 0.5 يعني يجمعوا لك لا سوم كامل ويعطوك شنو؟ ويعطوك 1 بوان يعني لا سوم كامل ديال ليكزيرسيس هو 3 بوان كما شفتوا هاد ليكزيرسيس فهو ساهل مال يعني فقط غير بقى تعاود يعني دخل بلاي الا ما فهمتش لي سويت دخل بلاي ليست ديال لي سويت وغتبقى تفهم لي سويت ما لقاش مشكل غتبقى تعاود ليكزيرسيس 1 2 3 4 5 غتجي واحد شويه ولا يبان لك لي سويت راه شي حاجه اللي هي باسله الا استفدتي ما تبقاش علينا بواحد لايك بواحد لا كومونتير وبارطاجي هادشي مع اصدقائك وشكون الافاده جا معايا والا كان شي واحد اول مره يشوف لاشين ما ينساش بانه يضغط على الزر تاع سبسكرايب وبانه يفعلوا كاملين خصكم تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد اي حاجه حطيتها توصلكم نتوما الاولين كيف العاده كان معكم خوف نوج مسكين تلاقاو في الفيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.